السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق أثاث ثقة، كما عودناكم دائما كاين الجديد. بعد ما جبنا لكم روبيستا في ال trois portes، اليوم أثاث ثقة خدمت المشاهدين تاعها وجبناها لكم في ال quatre portes finition. تعرفوا هذه حاجة عن أثاث ثقة، دائما كاين la finition. خاوتنا دوك تضربوا عليها لمحة ومن بعد نشرحها لكم ان شاء الله، وعطونا رايكم. خاوتنا بعد ما ضربتوا عليها لمحه، هذه روبيستا اللي خدمناها في quatre portes خرجت قوة الله يبارك، finition عند أثاث ثقة ثم تعرفوها. وان شاء الله دوك نشرح لكم la garde-robe تاعها ونزيدوا les lits ونزيدوا table de nuit و la coiffeuse، وعطونا رايكم. نبدا لكم ب la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40، الطول تاعها اللي درناه 2 متر 20، درنا لها 4 بيبان منزلقه، زدنا لها deux supports. La finition toujours عند أثاث ثقة، هذه هي la finition. لا ما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. بسم الله نبداوكم بالباب الاولى. الباب الاولى هذيكم خاوتنا درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تنفد خيرك يلاه. نزيدو نروحو هنايا le manteau تاعها، هنا خدمناه كاع bois rouge، درنا له design هنا شكل مقروطه جاي بال flammage. هاي لكم خاوتنا جات تاعها في ال noir، حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا نروحو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها deux portes، هنا درنا فيها وحده pour homme وحده pour femme. هنا درنا لها tiroir toujours رايه تركيه finition، وتشوف من برا ولا الداخل خدمة واحدة خاوتنا. هاي ليكم هذه la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 3 séparations plus de côté 5. نزيدو نروحو للباب الرابعة خاوتنا. الباب الرابعة كذا ومثليه، درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères دايما نقولوا فيها 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. هنا خدمناها بال plein كاولو تاعها كذا ومثليه finition. شوفوا خاوتنا من الداخل الله يبارك. Toujours هذه حاجة عند أثاث ثقة تعرفوها، لما كانش la finition ما درنا والو خاوتنا. نزيدو نعاودو نوريكم la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 40، والطول تاعها اللي درناه 2 متر 20. خاوتنا باش بعد ما شفنا la garde-robe تاعها روحو شوفوا les lits تاعها. Les lits تاعها اللي خرج الله يبارك، toujours الخدمة تاعو ب skaï، خدمة متقونه الله يبارك. Le cadrement ديالو كاع bois rouge و finition عند أثاث ثقة تعرفوها خاوتنا. هاي la finition خاوتنا. نزيدو نروحو le lit تاعها، le petit dossier تاعها كذا مثليه مخدوم ب skaï، جاي من الفوت على الارض للتسياق. Le cadrement تاعو كاع bois rouge finition وحده. خاوتنا نزيدو نشرحو لكم ال banc تاعها. ال banc تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. نروحو les tables de nuit تاعها، table de nuit تاعها ثانيك الله يبارك فيهم design شباب بزاف. هنا درنا له قاعة زجاجيه في ال noir، هنا درنا له deux tiroirs toujours رايه تركيه finition خاوتنا. ها وتشوف من برا تشوف من الداخل، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. هاي finition خاوتنا، واش تفيليلي ولا la garde-robe ولا les tables de nuit خدمة وحده. خاوتنا نزيدو نعاودو نشرحو لكم البوك تاعها. البوك تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نحسبو من table de nuit ل table de nuit نلقاوه 2 متر 70 خاوتنا. نزيدو نزولو لكم la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك، درنا فيها 4 tiroirs، خدمناها ال هنا درنا لها قاعة زجاجيه تتلاصق مع la table de nuit خدمة وحده. هنا درنا فيها 4 tiroirs، بسم الله 1 2 3 4، و toujours حنا نخدمو بالرايه التركية، حاجة الله يبارك. خاوتنا. وهنا النساء الجزائريات يحبوا ال coffre maquillage. روبيستا هذه اللي درنا فيها coffre maquillage خاوتنا، شوفوا الله يبارك. هذا دير حاجة صوالح تاع la valeur ولا ريحه ماكياج، هاي لكم خاوتنا. la finition وحده خاوتنا، شوفوا خاوتنا على المباشر. وحنا ماذا بينا ان شاء الله كما شفتوا عندنا هنا في المحل، حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا للمحل خاوتنا. هذه روبيستا اللي خرجت قوة الله يبارك، بعد ما صارت عليها الطلبيات في ال quatre portes، اثاث ثقة خدمت المشاهدين تاعها وزبائنها وخدمناها في ال quatre portes خاوتنا. هاي لكم خرجت الله يبارك قوة تحفة من اروع ما يكون خاوتنا. حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا للمحل وتزيدوا تشوفوا بعين الاعتبار وتعطونا رايكم خاوتنا. هذه هي السعر تاعها اللي درناه ب 14800. درنا لكم في 3 portes 14800، في 4 portes كذا ومديه 14800 خاوتنا. فيها النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا المشاهدين تاعنا ومتابعين تاعنا واللي معنا في الصفحة جدد، نزيدو ن proposer يو لكم le parc. هذا le parc au lieu تاليتشي 6 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك خاوتنا. دوك نشرح لكم وعطونا لكم. هذا ال parc فيه sommier coffré كاع bois، نعطيك matelas D 30، زيد لك porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. au lieu تاليتشي 6 مليون عند اثاث ثقة تدير 3 مليون 500 برك خاوتنا. خاوتنا ان شاء الله تكون نالت الاعجاب هذه la chambre روبيستا وخرجت finition مكموله الله يبارك. نتوما واش عليكم بال partage و les j'aime le maximum، وحنا هنا في الخدمة خاوتنا. نزيدو نقول لكم على السعر تاعها، درناه ب 14800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. خاوتنا واش نقول لكم بعد الكلام، سلام.